اللهم إله جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وإله إبراهيم وإسماعيل وإسحاق، عافني ولا تسلطن أحدا من خلقك علي بشيء لا طاقة لي به. اللهم إله جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وإله إبراهيم وإسماعيل وإسحاق، عافني ولا تسلطن أحدا من خلقك علي بشيء لا طاقة لي به. اللهم إله جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وإله إبراهيم وإسماعيل وإسحاق، عافني ولا تسلطن أحدا من خلقك علي بشيء لا طاقة لي به. اللهم إله جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وإله إبراهيم وإسماعيل وإسحاق، عافني ولا تسلطن أحدا من خلقك علي بشيء لا طاقة لي به. اللهم إله جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وإله إبراهيم وإسماعيل وإسحاق، عافني ولا تسلطن أحدا من خلقك علي بشيء لا طاقة لي به. اللهم إله جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وإله إبراهيم وإسماعيل وإسحاق، عافني ولا تسلطن أحدا من خلقك علي بشيء لا طاقة لي به. اللهم إله جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وإله إبراهيم وإسماعيل وإسحاق، عافني ولا تسلطن أحدا من خلقك علي بشيء لا طاقة لي به. اللهم إله جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وإله إبراهيم وإسماعيل وإسحاق، عافني ولا تسلطن أحدا من خلقك علي بشيء لا طاقة لي به. اللهم إله جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وإله إبراهيم وإسماعيل وإسحاق، عافني ولا تسلطن أحدا من خلقك علي بشيء لا طاقة لي به. اللهم إله جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وإله إبراهيم وإسماعيل وإسحاق، عافني ولا تسلطن أحدا من خلقك علي بشيء لا طاقة لي به. اللهم إله جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وإله إبراهيم وإسماعيل وإسحاق، عافني ولا تسلطن أحدا من خلقك علي بشيء لا طاقة لي به. اللهم إله جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وإله إبراهيم وإسماعيل وإسحاق، عافني ولا تسلطن أحدا من خلقك علي بشيء لا طاقة لي به.
اللهم إله جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وإله إبراهيم وإسماعيل وإسحاق عافني ولا تسلطن أحدا من خلقك علي بشيء لا طاقة لي به. اللهم إله جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وإله إبراهيم وإسماعيل وإسحاق عافني ولا تسلطن أحدا من خلقك علي بشيء لا طاقة لي به. اللهم إله جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وإله إبراهيم وإسماعيل وإسحاق عافني ولا تسلطن أحدا من خلقك علي بشيء لا طاقة لي به. اللهم إله جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وإله إبراهيم وإسماعيل وإسحاق عافني ولا تسلطن أحدا من خلقك علي بشيء لا طاقة لي به. اللهم إله جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وإله إبراهيم وإسماعيل وإسحاق عافني ولا تسلطن أحدا من خلقك علي بشيء لا طاقة لي به. اللهم إله جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وإله إبراهيم وإسماعيل وإسحاق عافني ولا تسلطن أحدا من خلقك علي بشيء لا طاقة لي به.